مرحبا، اليوم بدنا نحكي على ابو حسن. ابو حسن هاد وابو حاتم. هلا ابو حسن هو عم يستخدم لغة الجسد بطريقة بشعة وسخيفه، يعني مثلا انا ما عندي مشكلة باللي بدك تعمله، انت اعمل هيك وقاتل هيك وجحش هيك، المهم تفوز هيك، انه عم يحرك حركات هي ما لها علاقة بلغه الجسد وما بتفيد، تفاهه، تمام، تفاهه. الشيء الثاني هو ابو حاتم، دائما ابو حاتم انا ما عندي مشكلة بهذا الشيء، بس والبس دائما في اعتراض. هالزلمه ليش بيعترض؟ هالزلمه كثير بيعترض. ليش بيعترض؟ لازم ينطرد، رأيه ابدا ما راح ينفرض. شوفوا اللقطة بضل في عنده بس دائما. يلا اشتغل يا حمار يا ابن الحمار. بس انا عندي وجهة نظر تانية ابو حسن. قول ابو حاتم. شوفوا شوفوا شو ابو حاتم. انا مالي معترض على الشيء اللي بده يسويه عن شرف الصوت، بس انا معترض على انه يشرك معه ابو احمد وابو يوسف. بس هذا الكلام السليم، الجماعة ما قصروا معنا. جماعة بغض النظر عن كلامه، دائما في بس، دائما هو ما له معترض، بس غليظ غليظ. لا بقى تعترض، لا بقى، لا بقى تكون بالمسلسل. انا ما بحبه، بحب بشير. بشير اطيب وبساوي لي صفيحة. هاش بده يساوي لي كاس شاي.